Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, chers élèves, bienvenue sur votre chaîne Biyad Mustafa. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va voir la première série de l'analytique du produit scalaire, بالنسبة للبروميير année bac, soit sciences expérimentales ou bien حتى sciences maths, d'accord? Donc, cette série هذه فيها بزاف ديال لي تكنيك بزاف ديال لي نوسيون اللي خاص لي زاليف قبل ما يدوزو الكونترول خاصهم يكونوا متمكنين منه. دونك نبارطاجي معكم هاد لا سيري تقدروا تخدموها. فوالا هما لا سيري الكمالة ديالها ها هي فينايا. اي فوالا دونك سي تيرميني لا سيري راني وريتها لكم دابا كلها. ويمكن لكم توقفوا لا فيديو تاخذوا واحد الفوتو لهاد لا سيري وتخدموها. الي تري امبورطون. لا بليبار ديال هاد لي كيسيون كلهم تيتحطوا في لي كونترول. داكوغ تري بيان. دونك غادي نمشي ديريكتومون. L'exercice 1, je crois, راني درتو في لاشين. داكوغ غادي نمشي ديريكتومون l'exercice 2. l'exercice 2 اللي كاين عندنا هنايا شنو كاين؟ فوالا هاد لا سيري ان شاء الله غادي نحاول نخدمها معكم في هاد لا سومين هادي، يعني غادي نحاول ندير فيديو ابري فيديو باش ان شاء الله تلقاو لي فيديو اللي غادي يفيدوكم في هاد الدرس هذا باش ان شاء الله دوزو الكونترول مزيان. غادي نضيف لكم دوطخ فيديو concernant les exercices اللي فيهم شويه الخدمه. داكوغ surtout pour les sciences maths. Voilà. Donc, dans l'exercice 2, soit delta. Delta, شنو عطينا هنا؟ عطينا الريبريزونطاسيون بارامتريك. حنا كنعرفوا الريبريزونطاسيون بارامتريك ديال شي دوات كتكون على هاد الشكل. داكوغ. وفي الريبريزونطاسيون نذكركم الله يرضي عليكم انه ملي تيكون عندنا اون دروات تكون عنده الريبريزونطاسيون كوم سا دو فاسون جينيرال ا بلس الفا تي وهنا بيتا بلس فوالا بي ديرو غير بي plus bêta t, avec t bien sûr c'est un paramètre réel, يعني t appartient à r. Voilà, donc هذا هو لا فورم ديال واحد الريبريزونطاسيون بارامتريك. بالنسبه لهاد الفا وبيتا راه تيكونوا هاد العدد اللي مضروبين في تي الفا وبيتا تيكونوا لي كوردوني ديال واحد الفيكتور اللي تتكون ديريكتور بالنسبه لدلتا. داكوغ، يعني من الريبريزونطاسيون بارامتريك ديال شي دوات نقدر من الريبريزونطاسيون نخرج بعدا واحد الفيكتور ديريكتور. حنا عارفين لا دوات عنده بزاف ديال لي فيكتور ديريكتور، مي وحده نقدروا نخرجوها غير من الريبريزونطاسيون بهذا الشكل. هادوك الاعداد اللي مضروبين في تي الفا بيتا هما لي كوردوني ديال اي. الفا اللي كاين في ليكواسيون ديال اكس غادي يكون هنا في هاد البلاصه، وبيتا اللي كاين في ليكواسيون اللي فيها اكري غادي يكون هنايا ادروات. داكوغ، هادي كنسموها فيكتور ديريكتور. تري بيان. بالنسبه لهاد ا و بي هاد العددين هادو هما صراحه راه هما لي كوردون ديال واحد البوين كاينه في لا دوات، ولا دوات راه ما فيش غير بوين واحده، كاين فيه بزاف. هنايا اشاك فوا تو رومبلاس تي بشي عدد، الا رومبلاسينا تي مثلا بزيرو شنو يبقى ليا؟ تبقى ليا اكس كتساوي ا و ايكغيك كتساوي بي. دونك هاد لي كوردوني ا بي راه ابارتيان لا دروات دلتا. بغينا مثلا شي دوطخ بوين كترومبلاسي تي ب 1 ولا 2 ولا اللي عجبك. تري بيان. انا هنايا تنحاول غير ندير غابيل بالنسبه للريبريزونطاسيون بارامتريك. انا ناخذ غير في هذا ليكزومبل قبل ما نمشي لي كيسيون. مثلا عندي هاد الريبريزونطاسيون، عندي دلتا، عندي x égale 2 بلس t y égale moins 1 بلس 3 t. يقدر في شي كيسيون يقول لي يعطيني 10 بوين كي ابارتيان على دلتا، 2 بوين ولا 3 بوين مثلا ابارتيان دلتا. عطيني غير الريبريزونطاسيون. انت شنو دير الا بغيت تلقى 10 بوين؟ كتمشي كتعطي تي شي فالور اللي عجبك، ولكن سي بيان تاخذ لي فالور اللي قرابين من زيرو. ناخذ مثلا زيرو. تي ايكال زيرو سامبلي كوا اكس في هاد الحاله شنو تساوي؟ 2 بلس 0. D'accord, c'est quoi? C'est 2. Y égale à quoi? Moins 1 plus 3. 3, 0. Tous les moins 1 plus 0, c'est moins 1. Donc, هنا شنو اللي عندي هنايا؟ Alors, ها البوان الأولى لي كوردوني ديالها غادي تكون 2 moins 1 appartient à delta. D'accord? نجي عاوتاني pour t égale شي أي عدد، مثلا 1. Ça donne quoi? في هاد الحالة كنرجعو تاني نعوض t ب 1. شنو عندي؟ x égale à 2 plus 1 égale 3. Y égale quoi? Moins 1 plus 3 fois 1. À 2, les moins 1 plus 3 égale à 4.
وفي هذه الحالة شنو يولي عندنا واحد البوان واحد اخر نقدرو نسموها بي لي كوردوني ديالها تكون 3 4 بون هادي ابارتيان اوسي ا دلتا. دونك ملي تيعطيني الريبريزونطاسيون بارامتريك تيقول لي عطيني شي بوان تكون ابارتيان دلتا ولا ديتيرميني ان بوان ابارتيان دلتا il suffit انني تي كنعوضها بشي عدد. داكوغ très bien. D'abord on passe à la réponse ou bien à la correction ديال هاد l'exercice. شنو قال ان détermine l'équation cartésienne ديال دلتا. حنا ملي تنعرفوا ليكواسيون كارتيزيان جوج حويجات اللي عرفناهم يمكن لينا نعرفوا ليكواسيون كارتيزيان، اما تلقى فيكتور ديريكتور ولا فيكتور نورمال وشي بوان كاينه في لا دوات. داكوغ هنا شنو عطيني في لو دوني؟ عطيني الريبريزونطاسيون بارامتريك. الريبريزونطاسيون بارامتريك يمكن لي نجبد منها فيكتور ديريكتور. دونك شنو نجي نكتب هنايا؟ اون نسمي واحد فيكتور u. الفيكتور ديريكتور هنا هي 1 3. دونك 1 3 est un vecteur directeur de delta ياك. Très bien. Donc U1 3 est un vecteur directeur de delta. مزيان. Donc l'équation s'écrit comme ça. كناخد وهادي نتعود عليها الله يرضي عليكم. كناخد هاد 3 هادي كنضربها في اكس. داكوغ 3 كنضربها في اكس بلوس ندير بلوس وناخد لوبوزي ديال هذا نضربو في اكس. شنو لوبوزي ديال 1 سي موان 1 غتولي موان 1 ولا ديريكتومون كتبنا 3 ضربنا في اكس. بعد شنو ندير؟ غنشد لوبوزي ديال هذا اللي هو شنو هو موان 1 كنضربها في ايكغيك. شنو تولي عندي؟ موان ايكغيك بلوس سي ايكال 0. كاين اللي غادي يقول لي كي درتي لي هنايا؟ حنا عندنا واحد القاعده ونذكر بها هادي. حنا ملي تكون عندنا واحد ليكواسيون كوم سا ا اكس بلس بي ايكغيك بلس سي ندير شي دوات. هادي ليكواسيون كارتيزيان ديال واحد لا دوات افيك ا و بي واحد فيهم ديفيرون دو زيرو. دونك بصفه عامه ليكواسيون كارتيزيان تكتب بهذا الشكل. تنعرف انا لا دوات عنده بزاف ديال لي فيكتور ديريكتور، وحده فيهم تقدر تجبدها من ليكواسيون كارتيزيان. كيفاش تنجبدوها؟ كنمشي هنا في لابسيس كندير لوبوزي ديال هذا العدد هذا، يعني ندير موان بي، وفي لوردوني كندير هذا العدد اللي مضروب في اكس. دونك انا ملي تنبغي نكتب مثلا ليكواسيون كارتيزيان ديال شي دوات كنمشي ديريكتومون هذا العدد اللي كاين هنا كنضربو في اكس، كنمشي لهذا لوبوزي ديال بي شنو هو بي، صافي بلس بي في ايكغي هي بلس بي ايكغي، وكندير زائد سي ايكال زيرو. دونك نعقل على هادي الله يرضي عليك. عندي فيكتور ديريكتور ديال شي دروات، ليكواسيون نمشي ديريكتومون شنو تندير؟ كنشد هاد 3 هذا اللي كاين على دروات كنضربو في اكس، داكوغ، بلوس هذا اللي كاين هنايا هاد لابسيس لوبوزي ديالو مضروب في ايكغيك. شاتولي عندي موان 1 في ايكغيك هي موان ايكغيك، دونك غتولي عندي بلوس موان ايكغيك راه هي موان ايكغيك بلوس سي. غتبقى لي غير سي كيفاش غادي نحددها؟ هنا يلسوفي نكون عارف شي بوان كاينه في لا دوات. بوان نقدروا نجبدوها غير من الريبريزونطاسيون بارامتريك. مثلا 2 موان 1 الى عطينا تي 0، الى عطينا تي هنا 0 هنا 0 تبقى لي اكس ايكال 2 ايكغيك ايكال موان 1. دايوغ ديما هاد العدد اللي كاين هنايا راه ديما تيكون تيشكلوا لي الكوردوني ديال واحد البوان كاينه في دلتا. اي اون نقدروا نسموا هاد البوان مثلا ا 2 موان 1 ابارتيان ا دلتا. تقدر تكون هنايا d'après la représentation paramétrique، يعني من الريبريزونطاسيون بارامتريك جبدنا هاد البوان. دونك دابا شنو ندير؟ نشد لي كوردوني ديال هاد البوان نمشي نعوضهم هنايا، يعني اكس غادي نعوضها ب 2 ايكغيك غادي نعوضها بموان 1 نقسم ملي نقسم نعوض هنا وانا حددت ليكواسيون كارتيزيان. دونك شنو ندير؟ دونك 3 fois 2 moins y نعوضها بموان 1 نديرو اقوى سي ميو بلس سي ايكال 0. تولي هنا 6 بلس 1 بلس سي ايكال 0. 6 بلس 1 سي 7 نحولها للجهه الاخرى تولي سي ايكال موان 7. لقينا هنايا سي. دونك شنو نكتب؟ دونك ليكواسيون كارتيزيان دو لا droite delta est
كنمشي لهادي كنكتبو في بلاصتي كندير موان 7 بمعنى شنو ندير 3 اكس موان ايكغيك بلوس موان 7 راه هي موان 7 ايكال 0. اذا حنا لقينا ليكواسيون كارتيزيان. داكوغ تري بيان. دابا غادي نمشي للكيسيون 2. شنو عندي في لا كيسيون 2؟ فوالا. Question 2, soit un vecteur normal sur delta prime. Donnez l'équation cartésienne de delta prime passant par B. مزيان. Donc عطينا واحد لا droite. شوف عندنا واحد لا droite. وقال لي لقى لي وعطينا واحد فيكتور نورمال اللي هي n. داكوغ. إذا عندي دلتا بريم وفيكتور نورمال دلتا بريم. وقال لي donner l'équation cartésienne du delta prime passant par B. فوالا. إذا الشكل ها هو عندي هنا عطيني ليكواسيون كارتيزيان ديال دلتا بريم باسون باغ بي وعندو هاد دلتا بريم إلا ادمي واحد الفيكتور نورمال يعني هاد الفيكتور راه عمودي على هاد دلتا بريم. حنا رسمناه بهاد الشكل هذا. تقدر ترسمها هنا تقدر ترسمها هنا وفين ما يعجبك. المهم حنا غير يتبان لي واحد الفيكتور تتبان انه الديريكسيون ديالها راه بيربونديكولير مع دلتا بريم. مزيان. هنا في هاد الحاله شنو تندير؟ كاين عندنا بزاف الطرق هنا باش نجاوبو. الميثود الاولى هو شنو نجي نكتب اون ان اللي هي 2 موان 3 est un vecteur normal. D'accord? Donc normal à quoi? À delta prime, ياك؟ est un vecteur normal à delta prime. D'après les données. Mais شنو نجي نكتب هنا؟ Donc l'équation de delta prime تهضر على l'équation cartésienne s'écrit comme ça, comme suivant. كنشد ماشي بحال الفيكتور ديريكتور، هذا فيكتور نورمال. الفيكتور نورمال امور تتكون سهله نوعا ما. ناخذ هاد لابسيس 2 كنضربها في اكس هي 2 اكس بلس كناخذ هاد موان 3 نضربها في يكريك هي موان 3 يكريك. دونك بلس موان 3 يكريك دونك نكتب موان 3 يكريك ديريكت بلس واحد سي ايكال 0. داكوغ. اذا هي نذكر راه متى تكون عندنا واحد ليكواسيون كارتيزيان ديالها بحال بي ايكغيك بلس ا اكس بلس بي ايكغيك ايكال بلس سي ايكال 0. هاد لا دروات لي ليكواسيون ديالو هي دايره عنده بزاف ديال لي فيكتور نورمال. وحده فيهم كنعرفوها بهذا الشكل هذا بكل بساطه. كناخذ غير لي كوردوني هاد ديال ان غادي تكون اق هاد العدد مضروب في اكس يكون هو لابسيس وهاد العدد اللي تيكون مضروب في يكريك هو لوردوني. دونك هاد فيكتور ان لي كوردوني ديالها ا بي يعني هاد العدد اللي كاين هنايا راه تتكون فيكتور نورمال ديال هاد لا دروات. باغ اكزومبل تخيل مثلا عندنا 3x بلس 7y بلس 2 ايكال 0. الا طلبت منك تعطيني فيكتور نورمال تقول لي فيكتور ان 3 7 ان 3 7 تري سامبل ما كاينش مشكل. دونك انا ملي عندي فيكتور نورمال دونك هاد 2 موان 3 تكون هنا هما لي كوفيسيون ديال اللي مضروبين في اكس و يكريك. 2 ها هي هنايا موان 3 تكون هنايا. بقى لي هاد سي. كيفاش غادي نلقى هاد سي كنلقى بشي بوين كاينه في لا دروات. هما راه قال لي لا دروات دلتا بريم باسون باغ بي. دونك شنو نجي نكتب اي اون بي لي الكوردوني ديال شحال 4 1 ابارتيان ا كوا ابارتيان ا لا دروات دلتا بريم. دونك ناخذ لي كوردوني ديال بي ونجيو نعوضهم هنا. شنو يولي عندي 2 فوا 4 موان 3 فوا 1 يعني x عوضنا ب 4 و y عوضنا ب 1 plus c égale 0. 2 fois 4 c'est 8 moins 3 plus c égale 0 تولي هي 5 plus c égale 0 يعني c égale 5 الجهة الأخرى تولي موان 5. نشد هاد لا فالون نجي نعوض هنا. دونك شنو نكتب؟ دونك l'équation cartésienne de la droite delta prime اي. نكتب لا فراز كلها انا غير تنختصر في باش الفيديو يكون سهل. دونك شنو غادي نكتب هنايا؟ اي 12x كنجي نكتب هادي كلها و سي نعوضها ب موان 5. 2x موان 3y بلس موان 5 راه هي موان 5 ايكال 0. دونك انا حددت ليكواسيون كارتيزيان. كاينه طريقه اخرى ممكن ديروها كتلقاوها في الكتوبه اللي فيهم تمارين وحلول. كنجي هنا كنقول سوا
الا رجعت هاد لا فيغور، هاي هنايا باش الامور تبان كلير. عندي لا دروا دلتا بريم هو هذا، هاهي واحد الفيكتور نورمال هي هادي، وعندنا دلتا بريم باس بار بي. حنا شنو تنديرو؟ كنمشي ناخد شي بوان كاينه في لا دروا دلتا بريم فين ما خديتيها، سميها ام، انت تجي تكتب هنا سوا ام لي كوردون ديالها اكس ايكغيك ابارتيان ا دلتا بريم. الا خديتي ام ابارتيان دلتا بريم فين ما خديتيها، فيكتور بي ام مع ان، راه البرودوي سكالير ديالهم زيرو، لانه اصلا هاد فيكتور بي ام و ان، علاش؟ لان ان راه فيكتور نورمال دلتا بريم، بي ام و ان راه متعامدين، وبالتالي البرودوي سكالير ديالهم يساوي زيرو. دونك شنو تنجي نكتب؟ درت سوا ام وعطيت لي كوردون ديال اكس ايكغي ابارتيان دلتا بريم، وهاد الطريقه حتى هي تحفظ الا بغيتو تولوا ديروها، راه مزيانه. دونك شنو غادي ندير؟ غندير ام بي سكالير فيكتور ان ايكال زيرو، داكوغ. اولا سي ميو شنو نجي نكتب؟ درت سوا ام ابارتيان دلتا بريم، نجي نكتب ام ابارتيان دلتا بريم équivalent quoi? Équivalent à mb scalaire vecteur n égale à 0. mb خصو نكون محدد لي كوردوني ديالها، داكوغ. لي كوردوني ديال بي ام فوالا نقدر نجي نكتبهم هنايا، يعاونا ام بي لي كوردوني ديال شنو غادي يكونوا. سي ميو هنا قاعد ديرو بي ام، بي ام حسن كاع راهم بحال بحال ماشي مشكل، غير انا سي ميو نديرو بي ام، خلو ام ديما هي ليكستريميتي هنا، سي ميو صافي. داكوغ. دونك غادي نمشي نحدد بي ام. دونك بالنسبه لبي ام شنو ندير؟ اكس ام موان اكس بي، وهنا ايكغيك ام موان ايكغيك بي، سيتادير اكس ام بالنسبه لابسيس ديال ام راه هو اكس، ولابسيس ديال بي شحال؟ لابسيس ديال بي هو سي 4، ايكغيك ام سي ايكغيك، و ايكغيك بي سي كوا؟ سي ان. وهادو لي كوردوني ديال بي ام، ولي كوردوني ديال ان راه عطينا لي كوردوني ديالها 2 موان 3، هي 2 موان 3. دونك دابا شنو غادي ندير؟ تسمحوا لي على هاد البغيون اللي تندير. انا كيف ما تتعرفوا لي فيديو راه ما تنديرش لي مونتاج، يعني كيف ما تحط الفيديو راه تنلوحو في لاشين، تنبارطاجي معكم حتى لي الطرق ديال التفكير كيفاش تنفكر، فوالا. دونك باش الامور تكون تري كلير، غادي ناخذوا نكملوا هاد ليكيفالونس اللي عندنا هنايا. دونك بي ام سكالير ان ايكال زيرو، سي ايكيفالون ا كوا؟ غادي ناخذ الكويفيسيون ديال بي ام نضربو في الكويفيسيون ديال ان بلوس هذا فوا هذا، نحسبو البرودوي سكالير. دونك اكس موان 4 فوا 2، ou bien 2 fois x moins 4 ضرب راه تبادلي لي كوميتاتيف، بلوس y moins 1 fois moins 3، y moins 1 fois moins 3 ولا moins 3 fois y moins 0 بحال بحال ايكال 0. من بعد شنو غادي ندير؟ غادي نحاول نديفلوبي 2 fois x c'est 2x، 2 fois moins 4 c'est moins 8، plus moins 3 fois y، moins 3 fois y c'est moins 3y، مع plus تولي moins، donc تولي عندي moins 3y، et moins 3 fois moins 1 c'est plus 3 égale 0. C'est équivalent, voilà 2x, نقرب حدا moins 3y, et moins 8 plus 3 c'est moins 5 égale 0. إلا لاحظتو هنايا هاد ليكواسيون اللي لقينا هنايا هي نفسها اللي لقينا هنايا، داكوغ. دونك الطريقة الثانية عطاتنا لا ميم ريبونس. غير واحد المعلومة الله يرضي عليكم باش حتى هي تكونوا دايرين في بالكم، راه ماشي بالضرورة تكون عندنا لا ميم ريبونس. علاش؟ لأنه تنعرفو لا دوات راه ما عندوش غير اون ايكواسيون كارتيزيان وحدة، راه عندو بزاف. راه إلا خدينا غير مثلا هاد ليكواسيون هادي وضربنا كلشي في موان زان، راه نحصلو على ايكواسيون وحدة أخرى. اش تولي إلا ضربنا هادشي كامل في موان زان؟ تولي عندنا هاد ليكواسيون moins 2x plus 3y plus 5 égale 0. إذا حتى هادي راه إيكواسيون كارتيزيان ديال لا دغوات دلتا بريم. ولا نضرب مثلا هاد ليكواسيون كلها مثلا في 2، إلا ضربنا هادي كاملة في 2 شتولي عندي؟ غتولي عندي 4x moins 6y moins 10 égale 0. هادي تا هي راه إيكواسيون كارتيزيان ديال هاداك لا دغوات. مي ليسونسيال اللي نتوما خصكم تعقلوا عليه هي الطريقة كيفاش كنوصل ليكواسيون كارتيزيان. دونك نتوما غتختاروا إما تستعمل الأولى، أنا الأولى تتبان ليا تري سامبل يمكن لكم هي اللي ديرو، اولا تستعمل الثانيه. حتى الثانيه راه ما بيهاش، راه مزيانه، مي الاولى على بورتي تو الموند.
Voilà, غادي ندوزو. Voilà, c'est fini pour cet exercice. Donc, chers élèves, merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous la prochaine fois, Inch'Allah, باش نكملوا إن شاء الله هاد la série et merci infiniment encore.